السلام عليكم. في هذا الفيديو ان شاء الله غادي نشوف هاد لا بروبوزيسيون اللي كتشوفوا معايا وغادي ندوزو لداك ليكزومبل. اذا تبعوا معايا في لا بروبوزيسيون نشوف واش كتقول لنا لا بروبوزيسيون. اذا لا بروبوزيسيون فيها سوا ار ان نومبر راسيونيل نون نول، دونك سوا ار مالو هذا ابارتيني كو، هذه هي لونسومبل تاع لي نومبر راسيونيل. اذا فوقاش غنقول راه ار راه راسيونيل بعدا، اذا خصو يكون كيتكتب على شكل بي سور كو، بحيث شنو؟ بحيث بي ابارتين ا زد اي كو ابارتين ل ان ايطوال. توت نومبر ار الا كان كيتكتب على هاد لا فورم هادي غنقولوا عليه راه راسيونيل. دونك نبداو بلا بروميير بوا في لا بروبوزيسيون. شوفوا معايا شنو كتقول لنا. كتقول لنا بان لا فونكسيون نيميريك اللي كتاسوسي اكس اللي كتاسوسي الاكس اكس على بيسونس ار، بحيث هنا ار ابارتين ا كو، قالوا لنا بان هاد لا فونكسيون هادي مالها اي ديريفابل sur R étoile plus R étoile plus اللي هي l'intervalle ouvert 0 plus l'infini. مزيان. وشنو لا ديريفي؟ معنى اخر شنو لا ديريفي تاع x على بيسونس r؟ لا ديريفي تاعها هي كنهبطو داك r كنديرو فوا x على بيسونس r موان 1. هذه هي لا ديريفي تاع لا فونكسيون x على بيسونس r. دوزيام بوا في لا بروبوزيسيون. شوفوا هاد لا فونكسيون هاد لا فونكسيون u هادي لا فونكسيون على بيسونس r. اذا هنا راه عندي كومبوزي، عندي u على بيسونس r بحال هاد ليكزومبل هادي. اشنا هي f؟ هي x كاري موان زان، هذيك هي u. واشنا هي r؟ r هي هذيك 2 سور 3. هذيك 2 سور 3 راه كتكتب على شكل بي على q. اذا هنا لا فونكسيون u هي x كاري موان زان و r هي هذيك 2 سور 3. اذا هاد لا فونكسيون u على بيسونس r قالوا لنا اي كتكون ديريفابل سور واحد لانترفال اي فوقاش u على بيسونس r. هادي u راه فونكسيون وهاد r راه ان نومبر راسيونيل. دابا هاد لا فونكسيون هادي u على بيسونس r غتكون اي ديريفابل على واحد لانترفال اي فوقاش سي. شنو هما الشروط؟ عندي جوج تاع الشروط. شنو هما؟ الشرط الاولاني نسميوه البروميير كونديسيون، نسميوه كونديسيون ا. خص تكون شنو؟ خص تكون لا فونكسيون او اي خصها تكون ديريفابل سور اي. دابا فوقاش غتكون او على بيسونس ار ديريفابل على واحد او. الشرط هو هذيك لا فونكسيون خصها تكون ديريفابل على او واشنو اخر، وخصها تكون ستريكتومون بوزيتيف سور اي. المعنى تاع هادي بمعنى اخر خص تكون u دو x ستريكتومون بوزيتيف بوغ توت كيف ما بغا يكون x من لانترفال اي. الا كانوا هاد جوج تاع لي كونديسيون انا داك غنقولوا بان u على بيسونس r راه ديريفابل على سور لانترفال اي. دابا نفترضوا بانها ديريفابل. اذا كانت ديريفابل دونك غتكون عندها فونكسيون ديريفي. دونك شنو؟ اي بوغ توت x appartient à i انا u دو x على بيسونس r. هادي بغيت ندير لها لا ديريفي. شنو لا ديريفي تاعها؟ هو كنهبطو داك ليكسبوزون داك الار ها هو مضروبه كنمشيو لا ديريفي u كنمشيو لا فونكسيون u كنديروا ليها لا ديريفي من اخر اي بريم دو x فوا u دو x على بيسونس اشنو؟ قالوا لنا تما على بيسونس كتمشي لهاد ليكسبوزون وكتنقص منه واحد ار موان زان. نتمنى تكونوا فهمتوا هادشي. دابا غندوزو لداك ليكزومبل. اذا شنو غنديرو في هاد ليكزومبل هادي؟ غادي مونطرون كو عطاونا بعدا اف دو اكس
شنو هي اكس كاري موان زا لا بويسونس 2 sur 3. إذا مونطرون كتبو هنا كو اف مالها اي ديريفابل سور اي اللي هو عبارة عن الانترفال اوفير 1 بلس لانفين. غنمونطرو بان اف راه ديريفابل على هاد الانترفال هذا. اذا شنو هو البروميير كونديسيون؟ واخا بعدا شنو هي يو دو اكس هنايا؟ دونك راه يو دو اكس هي ديك اكس كاري موانزه. عندنا هنا يو دو اكس، هذيك يو دو اكس اللي درنا في لا بروبوزيسيون. يو دو اكس شنو هي ديك اكس كاري موانزه. اذا شنو هما لي كونديسيون باش نقول بان هذيك اف دابا يو على بيسونس ار؟ عندي ار هي 2 sur 3. اذا شنو هي لا فونكسيون يو على بيسونس ار؟ هي اف. اذا شنو هو الشروط باش تكون اف ديريفابل على اي؟ خص تكون يو ديريفابل على اي. اذا نمشيو نشوفو البروميير كونديسيون واش تحقق. نسمي ا اون لا فونكسيون اللي كتحول لنا اكس لاكس كاري موان زا، هذه هي يو مالها اي. دابا خصها تكون ديريفابل على الانترفال هذا. ها هي كاينه في لا بروبوزيسيون. هي خص تكون لا فونكسيون يو خصها تكون ديريفابل اي ستريكتومون بوزيتيف. نبداو بالديريفابيليتي هي الاولى. خصها تكون ديريفابل سور اي اللي هي لانترفال اوفير 1 بلس لانفيني. تو سامبلومون علاش؟ car il est une fonction polynomiale. Fonction polynomiale dérivable على أي intervalle. Fonction polynomiale. مزيان سالينا مع البروميير كونديسيون من اخر لا كونديسيون ا. دابا غندوزو لبي. خص تكون اي ستريكتومون بوزيتيف على داك الانترفال. خص تكون يو دو اكس ستريكتومون بوزيتيف بمعنى اخر خص تكون ديك اكس كاري موان زا خصها تكون ستريكتومون بوزيتيف بوغ توت اكس ابارتي ا لانترفال اوفير 1 بلس لانفين. نشوفوا واش هادشي صحيح ولا ما صحيحش. باش غندير غناخذ واحد لانترفال ناخذ واحد ليليمون هنا سوا واحد الاكس ابارتيان دونك اون شنو هادشي كيعني بان اكس راه سوبيريور ستريكتومون 1. دونك غتكون اكس كاري سوبيريور غدير هنا او كاري وهنا او كاري غتبقى هنا 1 معها وغنجيبو هاد على هاد الجي. دونك اكس كاري موان زا هاد الان غدي على الجي يولي هنا ستريكتومون بوزيتيف. دونك هاد لا فونكسيون هادي راها ديريفابل على اي و ستريكتومون بوزيتيف على اي. الوغ شنو لا فونكسيون اللي كتحول لنا اكس لشنو لاكس كاري موان زا على بيسونس حتى هنا اي عدد خص غير يكون راسيونيل. في هاد الحاله 2 sur 3 مال هادي اي ديريفابل سور اي اللي هي لانترفال اوفير 1 بلس انفين. منين جبت هادشي؟ علاش؟ لانهم قالوا لي هاد يو على بيسونس ا غتكون ديريفابل على اي الا تحققوا جوج شروط. هاد جوج شروط في هاد الحاله تحققوا، اذا هاد يو على بيسونس ا غتكون ديريفابل على اي. هادشي اللي كتبت هنا. علاش درت الور دابري ديك لا بروبوزيسيون. وشنو هي هاد لا فونكسيون اللي كتحول اكس لهادشي؟ سميتها انا سميتها اف. دونك اف اي ديريفابل سور اي اللي هو لانترفال 1 بلس لانفين من طبيعه الحال اوفير. دونك سالينا مع هاد مونطرون كو لا فونكسيون اف ديفيني هادي راه ديريفابل. اشنو بقى لنا دابا؟ بقى لنا هاد السؤال هذا غتكالكولي اف بريم. دونك سوا ديما ملي تبغي تحدد اف بريم خصك تاخد اكس على لانترفال سيغ لوكيل هذاك اف اي ديريفابل. دابا اف ديريفابل على اش من لانترفال هذا. دونك سوا اكس ابارتي لاي اللي كيساوي لانترفال اوفير 1 بلس لانفين. قلنا اف بريم دو اكس تيكال شنو؟ تيكال اكس كاري موان 1 على بيسونس 2 sur 3. هذه هي ا عندنا في هذه الحاله. هادشي كامل غنديرو ليه بريم. يلا
شنو كتقول لنا لا بروبوزيسيون؟ ها هي. اذا داك الاخ يهبط هي 2 سور 3 فوا شنو؟ فوا هذيك لو يو كنديروا ليها البريم اكس كاري موان زان بريم فوا شنو؟ فوا اكس كاري موان زان فوا يو على بيسونس كتمشي لداك اغ. دابا عندنا اغ هي 2 سور 3. اذا غنمشيو لداك اغ اللي هي 2 سور 3 وغنقسم منو موان زان. غنقسم منو دي ان ماشي نقسم موان زان. اذا عطينا 2 سور 3 لا ديريفي تاع اكس كاري هي 2 اكس ولا ديريفي تاع موان زان هي 0. من الاخر هاد لا ديريفي كامله تعطيك 2 اكس فوا شنو؟ فوا اكس كاري موان زان على بيسونس. غنمشيو هنايا غنديرو 2 سور 3 موان زان يتيكال 2 سور 3. نحاولوا نرجعوا للدينوميناتور كومان. دونك عطينا 3 سور 3 او دي 3 سور 3 تعطينا شحال؟ موان زان سور 3. من الاخر هنا موان زان سور 3. هنا غتعطينا هنا 2 فوا 2 هي 4 سور 3 اكس فوا هادي. بويسكو عندنا هنا ليكسبوزون نيجاتيف نقدروا نرجعوها. تقدر تحبس هنا تقدر تخلي هذه كما هي ولا غنديروا هي 1 سور شنو؟ سور اكس كاري موان زان على بويسونس 1 سور 3 اللي هي 4 سور 3 اكس فوا شنو؟ فوا 1. اشنا هي 1 سور 3؟ هي الراسين كوب تاع اكس كاري موان زان. هذه هي اف بريم دو اكس. وهذا الشيء pour tout x appartient l'intervalle i. في لا فيديو الجاي ان شاء الله غادي نبداو في ليتود تاع في ليتود دو فونكسيون نيميريك اللي هي عباره عن رابيل. اول حاجه غادي نحاولوا نربطوا بين لا ديريفي وبين لا مونوتوني تاع واحد لا فونكسيون نوتيليزون لا فونكسيون ديريفي. والله يعاونكم وتهلاو في ريوسكم.